ودابا اسمع لي القاصح الا ما كنتيش عارف. دابا غتسمع القاصح. دابا انت ما غنلومكش، عايشين في الزريبه وعايشين في الاوهام وفي القياطن وعايشين في الاوهام ديال الجزائر. واش عرفتي شنو هو ترفض قرار ديال مجلس الامن؟ واسمع لي دابا اش غيجي فوق راسك. ايوا القى. قلنا لهم إننا نريد نزع السلاح وسيفعلون ذلك، وإذا لم يفعلوا ذلك سنفعل ذلك نحن، وسيحدث ذلك بسرعة وربما بعنف، ولكن نعم سينزعون السلاح. هل تفهمين هذا؟ لأنه دائما يقال إنهم لن ينزعوا السلاح. لا، سيفعلون ذلك. وأنا تحدثت. ودابا سمعتي لي القاصح ولا ما سمعتيش؟ سمعتي؟ لا رفضتي شي قرار ديال مجلس الامن راه يمسحوك ولد عمي. تبقاش تيق بونيف بقى يدير لك راسك في الحدوره ويبقى يقول لك الشعب الصحراوي شعب قوي بجيشه وبطوراته وتخربيقه. راه ما كاينش هادشي. راه الا ما بغيتيش واحد القرار داروه الكبار الاباطره راه غيمسحوك ولد عمي، غيمسحوك بحال تيمسح شي قلم الرصاص مشي ورقة. بقى تبع لي التخربيق ديال الجزائر، هادوك راه عايشين في الاوهام. سير دبر على شي قنت اخر فين تريح. يلا.